زيا أب جزانة بحال أب سويدن يوتيوبر بحال ريستورانت لا أبزيان تنيرا وانتا فرفر نيرا تعرف قلوا كياح قلوا سلطة رأيهم يتمثلها لحد كلها ودينا يا متو تدارو تمسحوا أبزيا حريف أنتولا يا إنجليز كات صبوا علينا يا عاد إنجليز دماء صبوا على ريستورانت تات كن زيها one of the best يا سويدن so far زراعوها مالتي زيا نعم زيا يا كم يفلقنا ماشي تقرأي ما يفلقنا ها لا نفلقنا أول شيء من مش من نارق من نارق تقرأي إيش لبس هذا لبس بدأ يتزوج لبس يكتب يفلق شيء يا عدي تقرأي تينا لك ما رأي منافق أنت قومك وقل لا من ينافق كتير ما نعمل نافق عديش السما نافق ما رأي مبت ناني مش أنا ذلك يا بس شو خامي أهوني سامي يسمي ده لندرس تزجاج ليش بدايس بدن بقى عديني ده لنت جايشي موسيقى لبسه وجبات ما دي شنطة الله كذا بيتها بتتش شنطة جامع سيرو يلو إيه من الرجال زيهم حمامنا حبرة السبيل نزياتهم مفواس بقلل إن شاء الله you know what I mean هلا you have full control of نتمجبي كلام له كم يركن إن شاء الله فيزيك زي تخل عند حركة يمكن بخبرهم اليوم زجزو بخبرهم كم يركن مالتي كفو كن الزارب عندنا ناقن كفو اتزارب يوريدك تصريتي هم يجرو كفو خواتك كفو كواليتي مخري هيدي خجن كجرل عنشلتينا بتعمي أو زعد حق اللي يا بوليس دويلكا سوزي يشجرن لي موت اللي فاميلي خاصوي اخا خوز سوزي فتحني مزيخ نبريخ الكتريك عليا يلوقنس ابو دقخا انطرن طسات يمو تمنطلو كاوس خالب سلامي تنبري مچم حق ولهلو عدي ها سخالو اخاو قلنطو تورديخا انطرن طستاتيخا كاو دقخا نا صرغانا نا منغست عباي يخون لو فو يبل يحسب حميلك مصيلك بيزاخي كل عمت تنيرمو همزي عينت حساب لحسب سيلي يا اخي فليله اللي بتعمل فأنا تبهرت الله بس وزن اللي مخريدو كانوا مخري سمعي دبا أنا دك عدنا وداتسي مجمرتا أمر عام نسويتهم كري وخلو منهم عين رياكشن يورينان أي وخيو أي دنقزو منهم استفتر زلوس أي مسلم بكا زمنا كالا زيكاتات أودات دما مجمرتا نسويتهم كري وخلو دي وخيو نوعاتهم مقطاري أبيهم دس هالي رياكشن يورينا زم دك عدنا سنمنت أيوم منهم دنبري زي لهم زلوسي سايت مخنيات اسكت فتوة أمرتها لكم أو كومنت مثلي سواء مسرحتني اجك فنجحي زيي على ميديا حيزان متصيت ريخ ما يحمدو خذ السال مثلا سواء توارد لا ايو جين تواريد لا ابو دقايو زم قلع سي دحر غزي سي سواء ابوخكو سواء ابوخكو مسرحتني تغني ايو او تمرتي حمله شما اوقون سو كلهم ولا هم لو واقعنسي كل نقر مالت ديو خصتا يا غنيا مالت شو عت معلت عو لا اينا بقى تغدي مزغيروا همزين لا ግን برقطنيت تمليس لحمالو عليو دقاين الشمع قول استغارزي ديار لا استوعلنا وقع لي فلنا زيا حزا ويا حزيا مسموتخا كافتا مجمرتا معلتي جميروم كرحقو خايو
سمخا حديقوم رئيسها إلهم مصوعين في جمهورها سمخا لي تسأل علخاي قورخا شمون ساعات تخوينم أو صحي ساعات غيرهم وديتها أم خوينم سصحيتي يخونت خيدنا توللنا نقور لهم كما جمرتها مع التفتي نا قورخا ساعاتو لكم مارص الخايم أو داس خامص يوم لا أي زهايلاند زحشن يلو ترستيو هايلاند لكم مارص الخايم تلولعو قولو مسول عللا تاي ودي لي طعم زقولو سغم مخونه حريف نيرو يسنداي مخونه حريف نيرو لهم كم مارص الخايم أو داس خال أخا مرسعي كارتك جوت الخايم دحرلتو سنه دحر 7 معلتو يدحر 2 سوم لا تقيلم كرسع خايم كهيوتم كوص خايم እና ለዚህ ሃምዚሉ ለረሳዕካ በሓደ ግዜ ካብ ልቡ ካብ ህይወት ለውፅእካ ሕብረተሰብ ስኻልኾነ ነገር ክትሰርሕ ተለኻ ከዳኽመካ ስኻልኾነ ነገር ክትሰርሕ ተለኻ ከውድቐካ ስኻልኾነ ነገር ክትሰርሕ ተለኻ ልታሕት ከብለካ ተሎ ኣይትፍቀደሉ ምክንያቱ ናጋ ንጎ ክርሳዕካ ስኻል ፈጣሪኻ ለሕብረተሰብካ ለወለድኻ ለቤተሰብካ ለህዝብኻ ጭካኔ ለይተመልኦ ሕማቕ ስራሕ ኣይትስራሕ እምበይ ቁኑዕ ስራሕ ክሻል ስራሕካ ድረስ ናሰብ ኮሜንት ናሰብ ምንም ነገር ኣይትስማዕ ኣይክብለካ ኣለል ወይ ክብለክ ልደሊ ሼር ጎርሎም ልዕረኽትኹም ሓዝዋ ሰናይ ምሸት حدار زقابل كن سبيل لن قال ملتا من حدار فتي ويلكن حدار فتي ناس بلا سمان من الله بزحج ساعات ابزحج ساعات زمن نسي حدارت من نقال نسيتسي وحتى اتن زمن اخا تمرت زي بلن ولا حنت زي بسلا صبوق مثلا ويك عباخن ودخه ما خن صبوق امثيلن زريو نت حدار انفلونس زخونه امبر بزحج زلنايو زمن بزحج زلنايو اكحد بزحج زلو دك تبعتسي نحنا اينا زي ندليوم نسما يكون عنا زي دلينا نحنا اينا زي ندليوم مالتي سلازي ابزي تفللي نسخن بقى سلازي تمرصكن كوانا سلتبلص سنه سرعه زلكن سلازي تمرصكن ايكونن ود تبعتاي كنغركن فتيكن ايفلطني ود تبعتاي حانت قال نسيتي فتيو ايفلطني افكيرو ايفلطني እዚ ሕጂ ዝብዘሉ ሕጂ ንኹሎም ኤኹም ዝብዘሉ ሰብኣይ ከን ይኹን ጥዑም ይኹን ዋላ ሕሱም ይኹን ንኹሎም ደቂ ተባዕትዮ ወዲ ተባዕትዮ ንሓንቲ ጓል ኣንስተይቲ ንነፍሳ ንባዕላ ከም ሰብ ማለት እዩ ደቂ ተባዕትዮ ንጓል ኣንስተይቲ ኣይፈትውን እዮም ኣይፍቅሩን እዮም حدا اتزعبي عشاسب مخانا من تاي تستوعب المسلكة بملؤ حدا كال نجار زجبر زلوا سب عشاي أنا قم كنا علىه بملؤ أنصاري زارب زلوا وين ما قبل علي يجعل لخذ بلنا زلوا سب عشاي ويدون قري أنا قم نقحية بالتهاليخة نسخة أتقدم يدون قري خم خنيا تدخل سب جيجا خليك لينيو نسخة جيجا تلول زلك تدخل لكن لعليهم حفشوا زحبتنا تدون قرنا رايو حدا رايد اللي يتنمش نع بهجا يكونن أي فتوات تغيد حدا كي جبرت بوجيرة تبلع وي نتعمل رجعة تكبر سلامن تاينتن حدار كنجبرينا كنولدينا كنزمدينا بهايمانوتنا بهلنا ولدنا بزوج نحلنا مسرت نابرانا خنقصلنا كنولدينا ترغم من بارناس حدارن ولادنيو نزبلا سباسي ايت مهارات دنا سلا زخوناين انا كن حدار سلا زيدلس نقحات علني اذا عينت دنقورنا غلغله سبات انت يالو مسلكم كمزي نتنجر مش زي بقعو اجي زحبتنا حدار اي بقعتن تزدقاقي فتحتي عقله وي سبايه بالله اجي نت حدار سلا زي بقعتو جيجا أتقبل وين ما بقعتها تحط مخانة تقبل أي تدلنيا أنت يا داتبل بقى أنا حدار جيرة تفاتيحية سلازي إتهم حدار جيرهم زي تفاتح زلوا وسبات نصهم جن بقعتي يقولون من ياتب الزلا زي جمهور سب زي فتس مسبكة بقعتي يقولون إجزاء حطينا بقى نتيجة حدار سلازي بقعته عدى وين ما سلال نايجزا برهان نايجزا وينا كتكيد سلازي كعلت نتن برهان جزا وينا حدار جيران ما ميقون زغلا زلوا هذاك نسيو ثمرت سلازي بالكنيات بلنزلا زغاني دحريس عريتو قولا بقى رأسه متحت ويدما كتقبره زي تخيل نجر مستفقة ويدما تدولي مستأنكا تقبره نجري حجي قدنا يكون كن نسخ حدار زي تفتو تقونكي حدار كتقبر زي تدلي تقونكي نتن حدار زقبره سبات كتصرفيا كمي جرسي نسخ سينام نفس أنا نعطي بهاج وي جازيت أني أخون وي كاني تسعود أي قصة خون أجد أمي قلنا نجر بقعة كوينه نجر كلات كوينه أي بقعة خون كمي جري نتزمت زولنا إيش تورد هاسي كاب جيجاتاتي تماهيرهم بلوسات أو تقعشوا بلوسات جازيت نياتات كخونهم كتسعر لنا كمي جر أنس بقى أنا يبقى هو نت قدام ما تسعودك عصام فانا يبقى هون ما نسخهم ولا يتبقونكم كل تسعودك عصام خون زي لسب بقول زي كونا سبي كمي جر خون مبل كلاي نقول له مودات كل مودات يفوتوناني قال أجي بجاه نسيتي ولا تسنو موجود أوكي تصبو أوكي ما تيجي هنجرازة ذات سوين كأجي بالحلوة جن قلبت إلى كأن دك نسيون نتقابقينا قلبنا عند قال نسيتي دونك أوري حدار تقبر على تبل كندي بعلمنا كندي مهارات كندي لبامات عدتاتنا بزخنا جن كم زين تقلالا أبي هو التسفاز قرصة دحريس عرض ولا زبلا ترقم بسموا بجنكت تبلي عن تدربيا زلوا دك نسيو أنت إنك قبراز فتنا بك أخمن زور ما زخنا دك نسيو خفريان زليا كم زي حادث قول سميشالو بين خص إلا لا يدلني ودك قرب يديو حادث سكر سب بين خسكر يدلني مسافرت يدلني
እዚአን ከዓኒ በቃ ዞርሞ ስለ ዝተረፋ ናተን ዓወት ናተን ብቕዓት ከምቲ ንሰን ሓዳር ፈቲነን ዝኣበየን ሓዳር ዝፈተናሞ ዝኣበየን ደቂ ኣንስትዮ ምፍራይ እምበር ሓዳር ክብረት እዩ ፍረ ብርክኻ ምርኣይ ክብረት እዩ ሓደ ተፍቅሮ ሰብኣይ ወይ ተፍቅረካ ሰበይቲ ሒዝካ ንናብራ ምግጣም ዓወት እዩ ኣብ ቤተ ክርስቲያን ኣኸይድካ ሃይማኖትካ ብዘፍቅደካ ባህልካ ብዘፍቅደልካ ወለድኻ መሪቖም ክትምርዖን ክትወልድን ክትዘምድን ክትምረቕን ክብረት እዩ ብኣንጻሩ በይንኻ ኣብ ሓደ ፅሙቕ ኣቲኻ ብጭንቀት ላሒጥካ ንጎንጎ ሕብረተሰብን ሰብ ሓዳርን ክቡራት ሰባት ምጥራፍ ግን ሕስረት እዩ ዝኾነ ቴንኪዩ